بعد ما شفتوا الحالة الصعبة ديال الام مع الاولاد ديالها، وبعد الرحلة اللي دوزنا مع بعضياتنا خطوة بخطوه، اليوم وصلنا للحظة اللي كنا كنتسناوها كاملين. الدار كي كانت وما فيها حتى ابسط شروط العيش غادي تولي مكان فيه راحة وكرامة. خليكم معايا حتى الاخر، حيت النتيجة غادي تكون احسن مما كنتو كتوقعوا. كما الاخوان، دابا جينا عند الكترونيك الطالبي اللي كاينه في السويقه ديال الدشيره ان شاء الله، باش ان شاء الله نشوفوا شنو هما الحويجات اللي غادي يخصوا او التجهيزات اللي غادي يخصوا هاد السيدة هادي، من الفران اولا ماكينة الصابون اولا اش باقي، ثلاجه. ثلاجه ان شاء الله. المهم جينا عند السي ابراهيم هنا ان شاء الله باش انه يدير معنا اثمنه اللي زوينة بزاف، وغادي يتعاون معنا ان شاء الله باش نفرحوا هاد السيدة هادي. اجي معنا. كما كتشوفوا الاخوان، هنا كاين ثلاجات، الانواع ديالها والاحجام ديالها. كاين ثلاجه moyenne، كبيره، صغيره. بالنسبة للفران اللي درنا السي ابراهيم هو هذا نيت، غادي شفنا لهذا الفران هذا. الاخوان، قولوا لي شنو بان لكم. اللهم بارك. كنا بغينا ناخذوا ليها واحد الفران اللي يعني الومنيوم، واخير ماشي الومنيوم، شنو هذا؟ l'inox، ولكن ما خدامش. احسن شي واحد يكون بحال هذاك اللي كان عندها قديم، ولكن يكون هذا في الجديد ويكون صحيح، يكون خدام كامل ودير فيها اي حاجة. بولا وبريكه، بولا وبريكه والشوايه. بولا وبريكه والشوايه، اللهم بارك. وعامر. وعامر. double vitrage. الله يسر الامور. وما ناخذوا ان شاء الله الفران هذا، فورنو وفران بجوج. الثلاجة، الثلاجة هذه نيت، شحال هذه نيت. غادي نشوفوا الثلاجه، نشوفوا هي هذه ان شاء الله باذن الله. هذه كبيرة تبارك الله. اولا هذه واسعه. الاخوان، كنا بغينا نديو هذه، ولكن هذه راه يعني مجموعه، هذه مجموعة كما كتشوفوا، مجموعة وطويله، ولكن هذه راه قصيره، واخا قصيرة راه واسعة واسعه، الله عز، اللهم بارك. انا دير فيها اللي بغيتي، نتخشى فيها انايا، ما كاينش مشكل. الله يسر الامور. هو هادشي ديال كما كاين هاد الصابون، شنو درنا السي ابراهيم؟ لا لا، غير عاديه. شوفوا ديال 10 كيلو ياك. ان شاء الله هاد المجيه هادي تكون خير ان شاء الله باذن الله، ونفرحوا ديك السيده. واي واحد جا عند السي ابراهيم هنايا راه غادي يدير معاه اثمنه زوينة بزاف. نخلي لكم carte visite ديالو هنايا، والله يسر الامور. كلشي ان شاء الله غادي يشارك في هذا الخير هذا. الله يسر الامور. ايوا الاخوان، احنا غادي مع الفريضة ان شاء الله باش نكملوا المهمة ديالنا. الله يسر الامور. حنا كاين في الشارع الرئيسي ديال الدشيره. الله يسر. مترو، مترو و80، غير جوج عروس. كنا الاخوان بغينا ناخذوا ليها بحال هذاك هذا، يعني هو صالح النعاس، صالح لكلشي. كما قلت لكم راه كاين واحد جوج وليدات خاصهم بقينا كينعسوا في المراة، ولكن هذا فيه ثلاثه. حنا العبار اللي عندنا ديال جوج، يعني جوج اتجاهات. قررنا ناخذوا ليها هذا، ناخذوا ليها بحال هذا ال fauteuil هذا، كنعسوا فيها جوج هنايا، يعني جا العبار نيشان اصلا. وهادشي هذا اللي كاين ان شاء الله. الله يسر الامور. المهم جينا عند بوبكر ان شاء الله يدير معنا واحد الثمن ديال ما عرفناش واش ناخذ هذا ال gris هذا ولا هذا القهوي هذا marron. ها هو ال marron الاخوان كتشوفوا. ناخذ ذاك ال gris احسن. واحد الحاجة الاخوان ما نسيناهاش مع ال fauteuil، عندي واحد الله اللي هي اللهم بارك زوينه، يعني تقريبا ال couleur ديالها، اللون ديالها جا مع ال fauteuil نيشان. الله يسر. الحمد لله دابا انا راه تنظف كامل، اللهم بارك. عطي واحد المنظر زوين بزاف، النقاوه يا سلام. كما كتشوفوا الاخوان كلشي تنقى. الله يسر الامور، اللهم بارك اللهم بارك. كلشي نقي هذا. البلاصة هذه هي المراح، هنا فاش يدار ال fauteuil ان شاء الله، هنا فاش غادي يدار الماريو ولا فاش غيتفرج ان شاء الله. غيكون هنا البونجات فاش غيكونوا الوليدات ان شاء الله الصغار. المهم الاخوان، جينا لهاد البلاصة هذه ان شاء الله اللي كتبيعوا فيها البونج يعني والافرشه، بخصوص ديك البيت اللي غادي نعسوا فيها ديك العائلة ان شاء الله. بان لينا واحد الموديل الاخوان اللي هو هذا الاخوان كما كتشوفوا، هذا déjà وقيلا جبناه الكتاب القراني ديال المسجد، يعني هذا ان شاء الله راه نديو، يعني qualité ديالته واعرة بزاف اللهم بارك، يعني غادي يبقى واحد المدة اللي كبيرة بزاف. المهم الاخوان، راه خدينا هذا البلاكار هذا كما كتشوفوا، خدينا هذا وخدينا هادو، يعني هاد الحويجات هادو هما اللي غادي يخصوها ان شاء الله في الكوزينه، وهاد المعينات هادو حتى هما خديناهم كاملين بخصوص الكوزينة. دابا ان شاء الله نهار جديد هذا، جينا عند الكترونيك الطالبي ان شاء الله باش نديو التجهيزات، يعني اللي منهم ماكينة الصابون والفران والثلاجه، نديهم ديك السيدة ان شاء الله، وديك الساعة غادي يبقى التفريش ان شاء الله مما يتقاد العبار ديالو كلشي نهار الثلاث ان شاء الله باذن الله. شوف اللهم بارك كيفاش دايرة. وماكينه الصابون هي هذه. جاتها، جات النيشان، سبحان الله. هي قلتي لي الدري شحال الدواء، شحال فاش كيسالي ليه في سيمانه؟ سيمانه إيه. يعني في سيمانه كيخصو جوج رشاشات. جوج رشاشات. السيده، واحد السيدة تكلفات بليك بالدواء، ياك؟ يلا. تقريبا كل شهر تقدر انا تكلفك ب4 السيمانات. واخا، الله يعطيكم انا راه كاين 4 السيمانات اللي كاين، ياك؟ واخا، الله يحفظكم. جوج رشاشات هنا، جوج رشاشات هنا، وهذه سيده واحدة اخرى صافي لك هذه الامانة هذه. واخا، الله يحفظكم. يعني تقريبا الى تحت لها فرصة انها كل شهر بقات تصيفط لها الامانة هذه. واخا، داك الجرب. الله يجازيك، اللهم الله يرحم يسهل. كاع الوالدين حتى هي، الله يحفظكم. حنا على سبب، ماشي مشكل، الله يسلمك. شكرا، الله يعطيكم. ان شاء الله نتلاقاو ميعادنا نهار الثلاثاء ان شاء الله. ان شاء الله. الله يسلمك، يلا. هذاك الجرب صاحبك، الله يرحم والديك. المهم الاخوان، ان شاء الله اليوم نهار جديد باش ان شاء الله غادي نديو هذا ال fauteuil هذا، نديو لديك السيدة بعد ما جبنا ال tapis البارح. غادي نديو لها دابا ال fauteuil، نساليو المراح باش غادي يبقى لينا البيت ديالها. ان شاء الله العشية غادي يوصل لينا l'éponge ديال البيت والماريو حتى هو ان شاء الله باذن الله. فوق الله ودي قد في الباب نيشان ان شاء الله. اما الاخوان، ان شاء الله جينا عند السيد اللي غادي نجيبو عنده يعني الماريو ولا البلاكار. ان شاء الله نهزو في triporteur باش نديو لديك السيدة ان شاء الله. الله يسر الامور، صافي. ديال الطوش مضيقين. طلع هكذا، يطلع يعني ندورو هكذا ونطلع هكذا، ça marche. بحال مسدودين مزيان. ها فين؟ تمشي انت عندك واحد الشيء باش ندخل ندوز. هي سير، كحزه هنا، كحزه هنا. هما الاخوان بخصوص البونجات، ها هما البونجات ديال 10 الاخوان كما تشوفوا، هادو هما اللي درنا لهم ال commande. الله يسر الامور. دي هي النتيجة ديال l'éponge، شوفوا لي كيفاش طلع، اللهم بارك. l'éponge الاخوان، design كيفاش جا، هما دي سيدهم هما هادو جاو زوينين، ال couleur هذا هو اللي زوين. الاخوان دابا جيت عند با ياسين هنايا، عند المهم اصحاب الزرابي، العيبات، كلشي ان شاء الله. الله يحفظك ليا. المهم راه هو اتصل بيا قال لي اجي عندي، اختار اللي بغيتي. الله يعطيه الخير، الله يكبر بك وانت خويا ياسين، بارك الله فيك. المهم الاخوان، كيف ما شفتوا في اللقطة اللي فات باللي انه l'éponge كان في الكرونه اخويا ياسين، ياك؟ في الكرونه، يعني بغينا ناخذ شي زربيه تكون يعني تقريبا قريبه ليها. المهم بانت لينا هذه، ولكن اش قلت اخويا ياسين في هذه؟ هذه تيوب، بغيتي شي حاجة اللي هي غامقه على حسب غامقة. الوليدات والرجلين وكذا، هذه غتصبر لك شي شوية هذه، الرزق. آه. بالنسبة لشي حاجة اللي غادي تجي 100% مع دوك اللوينات اللي وريتيني، كاين هاد الزواقه هذه والتأيب. ان شاء الله الاخوان غادي نفتحوا دابا كاع، نفتحوا الماريو ونفتحوا شي ولي الثلاجه، داكشي كامل ان شاء الله، وتشوفوا النتيجة كيفاش دايرة قبل وبعد. الحمد لله، اليوم قدرنا نفرحوا هذه العائلة ونوفروا لهم ابسط شروط العيش. الفرحة اللي شفنا في العيون ديالهم ما كتشراش بالفلوس. هذا الخير هذا كامل ما كانش غادي يكون بلا الوقفة ديالكم بعد الله عز وجل، واي واحد ساهم ولو بدرهم او لا دعا مع هاد الناس هادو او لا شارك الفيديو، واي واحد كان سبب في هذه الابتسامة هذه. وهذا الشيء هذا كامل راه غير بدايه، ان شاء الله كيتسناونا بزاف ديال الناس نفرحوهم ونكونوا عاون ليهم. ممكن نتايا او انت تكون سبب في هذه الفرحة ديالهم ان شاء الله، لانه كتعتبر هذا الخير هذا صدقه جارية ان شاء الله. الا باغي تكون في الجزء من هذا الخير هذا، نحن له الاشاره، والله يسر الامور، والسلام عليكم.